مسلسلات رمضان 2025 ايه اللي عجبني وايه اللي ما عجبنيش؟ اول حاجه هتكلم عنها هو مسلسل الشرنقه لاحمد داوود. زي ما قلت لكم الفيديو اللي فات، اكتر مسلسل كنت مستنياه هو مسلسل الشرنقه، ولكن اكتشفت ان المسلسل بيتعرض على منصه واتشت بس، وطبعا ده ظلم كبير جدا للمسلسل. يعني مش هيتشاف بنفس قدر المسلسلات اللي هتتعرض على المنصات وكمان على قنوات التلفزيون. مع ان عايزه اقول لكم ان فكره المسلسل تحفه جدا، والتمثيل كل الممثلين اللي فيه كويس كمان. يعني من الآخر هو مسلسل يستحق ان هو يكون رقم واحد او بينافس على رقم واحد، ولكن للأسف بسبب ظروف عرضه حاسة ان الناس ما بتتكلمش عليه بالشكل المطلوب. يعني مثلا لو يوسف الشريف كان منزل مسلسل في رمضان كنت هتلاقي الناس كلها بتتكلم عنه. نوعية مسلسل الشرنقة قريبة جدا لنوعية مسلسلات يوسف الشريف. كمان مؤلف مسلسل الشرنقة اللي هو عمرو سمير عاطف نفس مؤلف مسلسلات يوسف الشريف، فتحس نفس الفايبز كده بتاعت مسلسلات يوسف، وفي نفس الوقت هو ما عملش نفس الصدى لحد دلوقتي. وإن كنت أتمنى إن ده يحصل، لأن بجد هيبقى ظلم كبير جدا للمسلسل اللي كنت أتمنى إنه ما يتعرضش في رمضان علشان ما يتظلمش الظلم ده. عندي اعتقاد جامد جدا دلوقتي إن المسلسل ده لو كان اتعرض أوف سيزون كان هيكسر الدنيا. لو اتفرجت على مسلسل الشرنقة قولي رأيك فيه. تاني مسلسل هو مسلسل فهد البطل للنجم أحمد العوضي. لا أخفيكم سرا، أنا أول ما شفت كده ان في مسلسل فهد البطل قلت ان انا مش متحمسه قوي للمسلسل، يعني ما كانش في خططي قوي ان انا هتفرج على المسلسل ده. ولكن خليني اقول لكم اني كنت غلطانه جدا، وبمنتهى الامانه انا لا هجامل ولا هقول حاجه، ومنتهى الامانه اللي في الدنيا مسلسل فهد البطل واحد من اجمد المسلسلات اللي بتتعرض السيزون ده. اولا يا جماعه القصه مكتوبه بشكل حلو جدا، والحبكه محبوكه كويس، يعني ما تحسش ان في حاجه مخيشه كده، ما تحسش ان في حاجه تفصيله واقعه، بالعكس مكتوبين كويس جدا. تاني حاجه اداء احمد العوضي في الدور ده في وجهه نظري عكس الادوار اللي قبل كده، يعني الريتم اهدى، حتى وان كان في بعض الانفعالات، حتى وان كان في بعض الاكشن، بعض الضرب، مش نفس الحاجات اللي قبل كده، سواء في التمثيل او في الاداء او حتى في قصه المسلسل. انا مش شايفه ان في قرب من المسلسل ده والمسلسلات التانية. ما فيش حد في المسلسل ده بيمثل وحش، حتى الاطفال بيمثلوا كويس جدا. الحلقه الاولى كانت قويه جدا، الحلقه الثانيه اقوى، الحلقه الثالثه بتكتشف حاجات اعلى. المسلسل رتمه سريع، ما فيش لحظه ملل رغم طول مده الحلقات. الحلقه 40 و45 دقيقه، وده رقم كبير جدا على حلقه بتتعرض في التلفزيون، ولكن انا ما بحسش بلحظه ملل. وده بجد مسلسل فهد البطل من المسلسلات اللي شويه كده وهتعلم مع الناس جدا، وهتبقى يعني من علامات رمضان 2025، او زي ما قلت لكم الفيديو اللي فات، حاسه انه هيبقى مسلسل الشارع بجد. ودلوقتي نيجي المسلسل 80 باكو هدى المفتي. بمنتهى الصراحه يعني هكلمكم بكل صراحه، انا لما عرفت ان هدى المفتي هتعمل بطوله مطلقه قلت هو علشان بقى فلان عمل بطوله مطلقه كل حد هيعمل بطوله مطلقه، وانه لسه شويه وكده. قلقت زي ما بقول لكم، انا قلقت شويه من الموضوع. ولكن لما اتفرجت على مسلسل 80 باكو لقيت ان هدى المفتي مغيره جلدها تماما. دي مش هدى المفتي اللي بتاعت ايجيبت اللي احنا عارفينها، مش عامله نفس الشخصيات اللي كانت عاملاها قبل كده، شخصيه جديده عليها تماما، مذاكراها كويس، يعني سواء بقى بالستايل، سواء بالشكل، سواء بطريقة الكلام، سواء بالانفعالات، سواء بالجمل بتاعتها. هي حد مختلف تماما عن هدى المفتي، وحد مختلف عن أدوار هدى المفتي قبل كده. شخصيتها في المسلسل انتصار يا جماعة عظيمة. انتصار عاملة أكتر من مسلسل في رمضان، وهي واحدة من أقوى الناس اللي موجودين في المسلسل ده. غير دنيا سامي، أنا بحب تمثيل دنيا سامي جدا. دنيا في المسلسل برضو أداء قوي، أداء طبيعي، تحس إن هي مش بتمثل، تحسها هي واحدة شغالة فعلا في الكوافير اللي أنا نفسي أروح أعيش معاهم فيه. يعني من كتر ما أنا حاسة الأجواء طبيعية، حاسة إن أنا عايزة أروح أقعد معاهم شوية. مسلسل قلبي ومفتاحه اتحمست جدا في الحلقة الأولى، بقى فيه شوية أحداث بعد كده لا منطقية. ردود أفعال آسر ياسين، هحاول ما أحرقش، لو أنتوا خايفين إني أحرق مش هحرق. ردود أفعال آسر ياسين على اللي بتعمله مي عز الدين معاه، اتجوزني، طلقني، أنا خلفت، أنا عندي ابن، كل ده ردود أفعال لا منطقية إطلاقا. قللت شوية من توقعاتي الأولى للحلقة الأولى أو للحلقات الجاية بعد ما شفت الحلقة الأولى. يعني كان عندي توقعات عالية جدا في مي وآسر والمخرج تامر محسن والقصة من الحلقة الأولى، بس بعد شوية حسيت في أحداث زي ما قلت لكم لا منطقية، مش قادرة أحكم دلوقتي. وفي وسط كل المسلسلات اللي أنا بحاول إن أنا أشوفها وبجاهد نفسي إن أنا أقدر أشوف كل ده، في مسلسلات مهمة ما لحقتش أشوف منها أي حاجة. يعني مسلسل إخواتي، نيلي كريم، روبي، كندا علوش، جيهان الشماشرجي، ومعاهم الطرحة السوداء أحمد حاتم. المسلسل ده شفت ريفيوز كتير جدا عنه إنه مسلسل كويس جدا، ولو أنتوا شفتوه قولوا لي في الكومنتس. في نفس الوقت أنا مش لاحقة أشوف المسلسل. عندنا كام مسلسل في رمضان يا جماعة؟ 50 تقريبا، فإحنا مش لاحقين كلنا نشوف كل المسلسلات دي. لكن الريفيوز اللي شفتها عنه كلها كانت ريفيوز إيجابية، ما فيهاش أي حاجة بتقول إن المسلسل مخيش أو في حاجة مش كويسة. فمن المسلسلات اللي أنا مستنية أفلتر، لأن أكيد مش هتفرج على كل
كل هذا الكم، هفلتر كده دلوقتي في الاول واكيد هحطه في حساباتي. وكذلك مسلسل الكابتن، اتفرجت على اول الحلقات، بعد كده مش لاحقه ان انا اكمل المسلسل. مسلسل ظريف، مسلسل الكابتن لاكرم حسني، مسلسل ظريف، قصته لطيفه وفي احداث كده ودمها خفيف بعد ما وقعوا من الطياره. مسلسل الكابتن حاسه انه اكيد من المسلسلات اللي انا هكملها ان شاء الله، ولكن بس محتاجه، احنا لسه في الاول جدا، محتاجه افلتر. كذبوا اهم حاجه دخلتنا عليهم علشان يصدقونا في اي حاجه هنقولها. لا، اهم حاجه الثقه، قول اي حاجه بثقه. انت ايه اللي انت شايلها دي اصلا؟ مش انت اللي بتشيلها، مش انا. ارميها. مسلسل اشغال شقه جدا، انا في وجهه نظري ان الجزء ده هو اقوى من الجزء الاول. ايوه الجزء الاول كان فيه مفارقات ضاحكه كتير، مضحكه بتضحكنا كلنا، مواقف الشغالات، مواقف كل يوم حاجه بتحصل. انا حاسه ان الجزء الثاني اعلى بكتير، يعني برغم ان في بعض التحفظات اللي حصلت عليه على كام حلقه، ولكن انا بالنسبه لي الجزء الثاني اعلى بكتير. وجددوا افكارهم، هم ما كرروش نفس الافكار بتاعه الشغالات اللي هيعملوا مش عارف ايه، لا في افكار كتير جديده، زي ان ياسمين راحت الاسم، زي يعني عجبني الموضوع ده. مدينة فين الطلبات؟ مدينة يخش حمام. حمام؟ انت ايه اللي فكرك بالحمام دلوقتي؟ انت مش كنت رايحه السوبر ماركت؟ مدينة مزنوق. مكمل معانا مسلسل كامل العدد الجزء الثالث، واحد من المسلسلات اللي انا اتمنى انها ما تنتهيش ابدا. مسلسل كامل العدد ومشته كبيره، ممكن يعملوا منه افكار كتير، مسلسل حلو بجد. فيعني انا مبسوطه بالجزء الثالث، مش متضايقه، ولحد دلوقتي ما شفتش حاجه يعني حسيت ان في مط، حسيت ان في تطويل. ممكن في بعض الحاجات التانية ملهاش علاقه بالتمثيل، يعني مثلا هم مكتوب لهم ان الشخصيات دي طول الوقت بيحبوا في بعض، طول الوقت بيحضنوا في بعض، طول الوقت انت حبيب ماما، انت حبيب اخوك. ده زاد شويه، يعني هو كان الاول لطيف ومقبول وكلنا بقى بنشير بوستس ان احنا لما نبقى امهات هنبقى زي دينا الشربيني، ان احنا لما نبقى اسره هنعمل كده. بس هو الموضوع بقى افور شويه، حاسه ان هم خلاص عرفنا ان انتوا عيله بتحب بعض وكل شويه تحضنوا بعض، مش لازم كل 3 دقائق تظهروا لنا ده. سفر ابنها، قريبتهم اللي جات لهم، يعني في حاجات كتيره كده ظهرت جديده بتضيف للمسلسل، ما بتقللش منه او ما تحسهاش مخيشه منه. عندنا بقى المخرج محمد سامي اللي عنده مسلسلين في رمضان، مسلسل ايش ومسلسل سيد الناس. والمناسبه دي انا كنت دايما حابه اعرف يا ترى رد فعل محمد سامي ايه على انه عنده مسلسلين في رمضان. شفت له قريب انترفيو وقال ان دي حاجه صعبه جدا وان عمره ما هيعمل في نفسه كده تاني، لانك كانك عندك ابنين، ابن في بكالوريوس طب وابن في بكالوريوس هندسه، والاثنين هيتخرجوا دلوقتي وانت يعني قاعد على اعصابك. مسلسل سيد الناس في ناس اتكلمت انه ممكن يكون شبه مسلسل جعفر العمده، انا لسه مش قادره احكم لحد دلوقتي بمنتهى الامانه على مسلسل سيد الناس او مسلسل ايش الاثنين. دايما محمد سامي بيكتب قصه تشد، قصه قويه فيها بقى ايه اللي هو بلوت تويست، ان انت قاعد فجاه الاحداث بتتحول لحاجه تانية خالص وانت بتبقاش مصدق نفسك ويقفل لك الحلقه عند جزء مهم. دايما دي في محمد سامي، هو بيعرف يشد انتباهك كويس للمسلسل. ده موجود في الاثنين، موجود في ايش وموجود في سيد الناس. بس لسه مش قادره احكم بشكل كامل على المسلسلين لحد دلوقتي، وان كان الحاجه اللي بجد اشهد بيها هو ان كل الممثلين اللي في المسلسلين دول مجتهدين جدا ومذاكرين شخصياتهم وبيحاولوا يعملوها كما الورق بيقول، ودي حاجه تحسب لهم، ما تقللش منهم خالص، بالعكس دي حاجه كويسه جدا. هم بينفذوا تعليمات المخرج وبينفذوا الورق اللي مكتوب، دارسين الشخصيه من الاخر. خدتوا بالكم بقى من البوست اللي كتبه الكاتب عمرو محمود ياسين عن مسلسل متقابل حبيب للنجمه ياسمين عبد العزيز؟ عمرو محمود ياسين قال في البوست بتاعه انه شايف ان في بعض الزملاء بيعملوا مسابقات علشان ينجحوا مسلسلاتهم، او يعني بيعملوا مسابقات لمسلسلاتهم، وان هو ما بيعملش ده وحاسس ان ده ممكن يكون ظلم للمسلسل، لكن عنده ثقه في الجمهور ان هم هيقدروا العمل الكويس. انتوا ايه رايكم في موضوع المسابقات ده؟ قولوا لي في الكومنتس. بصراحه انا مش شايفه ان المسابقه هي اللي هتنجح العمل، وما شفتش عمل نجح بسبب مسابقه. العمل لو كويس هينجح، لو مش كويس مش هينجح والناس مش هتشوفه. مسلسل وتقابل حبيب من المسلسلات اللي لسه مش لاحقه احكم عليها لاني مش لاحقه اكملها. يوسف ليه؟ ما يهمنيش ومش فارق لي خالص. مسلسل النص لأحمد أمين، مسلسل بيرجعنا لفترة الاحتلال الإنجليزي. أحمد أمين هو نشال، الناس كلها عايزة يرجع ينشل تاني، أو نصاب أو حرامي لو أنتم مش فاهمين الكلمة يعني، ولكن هو مش عايز يرجع تاني. في موقف واحد هو اللي هيخليه يفكر يرجع تاني للنشل، بس أنا مش عايزة أحرق لكم الأحداث. المسلسل حلو قوي، مكتوب بشكل كويس جدا. أحمد أمين بيرمي الإفيه وأنت بتضحك يعني بمنتهى السلاسة. في نهاية كل حلقة لازم بيحط لك صورة كده بتحكي لك وقائع كانت في الفترة دي أو معلومات حقيقية كانت في فترة الاحتلال الإنجليزي لمصر، ودي من أجمل الحاجات اللي في كل الحلقات. بشكل عام لحد دلوقتي ما شفتش مسلسل مسمع قوي مع الناس أو ناس بتتكلم عنه بشكل كبير أو بيقولوا هو ده أهم مسلسل. تحس رمضان ده كده الدنيا عايمة، الناس كلها باذلة مجهود بس الدنيا بالنسبة لهم مش واضحة. نيجي بقى لإعلانات رمضان والبرامج. مبدئيا برنامج رامز جلال فيه اجتهاد، والله احنا مقدرين هذا الاجتهاد، بس أنا حاساه بيعمل نسخة قديمة من البرنامج. يعني أنا شفت المقلب ده قبل كده، مش فاكرة اسمه، كان اسمه رامز
جاهز ايه، بس انا شفت المقلب ده قبل كده. وبينافسوا السنه دي محمد رمضان ببرنامج مدفع رمضان. اول كام يوم كنت شايفه ان انا هستمر على موقفي وهفضل اتفرج على برنامج رامز. بعد كام يوم ابتديت اشوف ان برنامج مدفع رمضان يستحق انه يتشاف اكتر من برنامج رامز، وخلاص انا قررت ان انا هكمل باقي رمضان ببرنامج مدفع رمضان. برنامج انساني خيري، محمد رمضان بيتعامل بشكل كويس قوي مع الجمهور، يعني عاجبني الموضوع ككل، عاجبني البرنامج، تعامل محمد رمضان، حابه اشوفه مع الناس بيعمل ايه، بصراحه بيكون متواضع جدا معاهم، فبنبهر انا باللحظات دي. ثم برنامج العرافه وبرنامج حبر سري. في الحلقه الاولى من برنامج حبر سري استضافوا النجم اياد نصار، وفي الحلقه الثانيه استضافوا النجمه داليا مصطفى. كلنا بقى كنا قاعدين مستنيين حلقه داليا مصطفى، ولكن داليا مصطفى خيبت املنا كلنا وما قالتش ولا تصريح. يعني البرومو كان مبين ان هي بتسالها اسئله عن شريف سلامه قويه جدا، اسماء ابراهيم طبعا، لكن بعد ما شفنا الحلقه داليا مصطفى ما قالتش ولا تصريح. انفصلتي ما قالتش، انت متجوزه ولا منفصله ما قالتش، بتحبي شريف، اي حاجه كان فيها اي تلميح عن شريف ما كانتش بتتكلم. امال احنا جايين ليه يا استاذه داليا؟ اما بالنسبه للاعلانات فانت لو فتحت التلفزيون مش هتلاقي غير النجم احمد سعد في وشك، 5 أو 6 اعلانات احمد سعد موجود فيهم. بسم الله ما شاء الله يا جماعه، مش عايزين نحسد الراجل. من الاعلانات اللي عجبتني اعلان فودافون محمد صلاح ونانسي عجرم طبعا، كمان اعلان بنك مصر مذهل مدهش لتامر عاشور ونوران ابو طالب. وده كده كان انطباع مبدئي عن اول كام يوم في رمضان. استنوني في فيديوهات تانية واحكي لكم انطباعات تانية.